انت اليوم اذا عندك اكسس على شبكة معارف بتوصلك لمحل او لعملاء هن يعتبروا بريميوم او هن الدريم كلاينتس تاعولك، بمحل ما لازم ضروري تستفيد من هيدا الاكسس وتشوف كيف فيك تقطفه للماكسيموم. بس شو المفارقة هون؟ انه اذا انت رحت تعمل هاي الخطوة وما عندك كونتنت اونلاين بفرجي مين انت وشو شاغل قبل ومين الزباين اللي شاغل معهم قبل، الريزلتس حيكونوا ابطا. بس لما اروح انا اعمل ابروتش لهيدا البزنس اونر الناجح واللي عنده علاقات واللي عنده بزنسز وبيروح وبيجي وكذا وشركات برا وهون، وبنفس الوقت اعمل معه الميتينج واعطيه هذا الامبريشن الحلو، بعدين فل وابعث له صفحتي او ماي ويب سايت ويكون انا عامل دوكيومنتيشن صح لماي فاليو، هذا الزلمه حيشوفهم بوضوح جدا وحياخذ اكشن اسرع. فهذا اللي بيفرق، انه الريزلتس تاعولك بيكونوا اسرع. بس اي احسن اي تبلش فيه قبل هيدا ولا هيدا، الدوكيومنتيشن والكونتنت هن لازم يكونوا جزء لا يتجزأ من البروسس. انه كيف ما فتلت لازم تعمل دوكيومنتيشن، لانه انت اساسا الكلاينت ما عنده وقت تشرح له، يعني ما عنده وقت تحكي له عن شغلك، قل له انه انا بعد بشتغل منيح. 100% تعتبر حالك مقدم حالك للعالم اونلاين، بس فرجيت هذا لك بالنهاية نحن عم نبيع شيء منه ملموس، عم تبيع شيء انت صعب تشرحه من دون صور ومن دون موسيقى ومن دون قالب ومن دون كونتكست، انه انا ليه عملت هالفيديو ليه عملت هالكامبين. فلما بدك تحكي مع الكلاينت، خاصة انه هو منه ما عنده تكنيكال كرييتيف تكنيكال باك جراوند مثلنا، ما فيك تحكيه بالاشياء اللي انت بتتخيلها او بتحبها او اخذها بالجامعة او شايفها بشي كورس. بدك